بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا خويا راه واحد les commentaires ما فهمت والو. هذاك الاخ اللي ولا اخت والله ما على بالي، قال لك وجهك وجه فلاح، يا ريت لو كان جيت فلاح. واش نقول لك، الفلاح والله ما يمد ارضه للناس يخدموها، الفلاح هو يخدم ارضه. لو كان غير جينا فلاح من بعد نعودو نقول لك وجه فلاح، من بعد نعودو نبكوا البطاطا غالية، هذه غالية، هذه غالية، هكذا. اما مول الفلاح نعتزو به. تحياتي للفلاحه وين ما كانوا، ربي يفتح عليكم ان شاء الله يا رب العالمين، ويزيدكم خيرا فوق خير ان شاء الله يا رب العالمين. الفلاح هو اللي راه رافدنا، لو كان ماشي الفلاح رانا ناكلو في بعضنا. راه مساكن قاعدين للسخانه، يباتوا برا، يباتوا للعلم على جنة حنايا باش يربح هو هذوك زوج دور للسخانه complet. حنا قاعدين في البرودة وناكلوا فيها طايبه، ونقول لك وجهك وجه فلاح. على كل حال والله ما على بالي واش يقصد بها. شوف اليوم درنا لهم الزيتون، شوف هاي ليك هكذا اليوم راح يكون الزيتون، هاوليك الله يبارك بلاصة. شوف ما شاء الله زدنا لهم les boulettes وحده وحده، عندهم morceau لحم الله يبارك. هاوليك عندنا اللحم الحلو، اروح تشوف هاوليك اللحم الحلو تاعنا اليوم بالمشماش، وعندهم الفاكهة، وعندنا الشريبه. عندنا تشوف وليدي يما يما بسم الله، شوف الشريبه الله يبارك، هاي ليك الشريبة اليوم ما شاء الله، عندنا بزاف ما وريناها لكمش. هاي ليك ورانا في قاعة الحفلات استنحلت. شوف الطابله هذه ما شاء الله كيفاش راهي، هاي مسكنه انت راك تشوف كيفاش راهي ما شاء الله الله يبارك. هذه من بعدها من الصغر تاعنا راح يقوموا بهم ان شاء الله ويتهلاو فيهم، وعندنا بوراك ان شاء الله، وربي يفتح عليكم. اللي ما قدرتش باش نجاوب عليكم يا خوتنا، حفظكم الله، وان شاء الله ربي يفتح عليكم، ان شاء الله ربي يفتح عليكم، ان شاء الله ربي يفتح عليكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير ان شاء الله.